صباح الخير عليكم في هذا النهار الجميل، هذا النهار المشمس، الحمد لله. اليوم كنتواجدوا بواحد المنطقة اللي قريبه من مدينة باريس، كتسمى كخي. هاد البلاصة هذه بعيدة على باريس تقريبا بشي 50 كيلومتر. اول مرة كنجيو نكتشفوها. هاد البلاصة هذه صراحة معروفة غير بالهدوء وبالخضوريه ديالها. بالنسبة للناس اللي كيبغيو يشوفوا زعما كاينه المناظر الطبيعية اللي كتكون زوينة بزاف، ننصحهم بها يجيو لهنايا يشوفوا. هي بصراحة كتشبه لمدينة افران عندنا بواحد الشكل كبير. حنا دابا الاتجاه ديالنا ان شاء الله غادي ندوزو لل centre-ville ديال هذه المدينة هذه. غادي نعطيكم بعض المعلومات عليها في الطريق ان شاء الله. حنا دابا دايزين يا سيدي حدا المقبره. انا غادي نوريكم الشكل ديال المقبرة ديالهم هنايا كي دايرة. انت كتلقى الورود الفيزان عانين بها صراحة. نقطعو نشوفو كي داير هاد الشكل عاوتاني هنايا. السرعة عالية شوية ولكن نحاولو نشدو. هي تشدت لنا. كاينه واحد الهبيطه هي هادي، دايرة البلاصة للناس ديال فاس هما اللي يعرفوها، البلاصة ديال الزيات. عرفتي، كنشبهها ليها بزاف. هانتوما خليكم معايا غادي نوريكم الشكل ديالها كي داير. نحاول نسبق لهاد الهبطه. هاد اللويات هادو جاوني انا بنفس الشكل ديال الزيات. هانتوما لاحظوا معايا بحال نقولوا الزيات صغيرة. هاد هانتوما هي ولا ما هياش؟ دابا نضرب هاد السلطة هادي كاملة على الراس ولا عاود نصور لكم عاوتاني ديك البلاصة. المهم الاخوان، هادي هي الطريق اللي قلت لكم دايرة بحال الشكل ديال الزيات. هانتوما شوفوا لي على منظر كي داير. كي قلت لكم بالنسبة للناس اللي كيقلبوا على الخضوريه والطبيعة والهدوء، راه ننصحكم بهاد البلاصة هادي. كي كتلاحظوا الديور هنايا الشكل ديالها، حيت الثلج كيكون هنايا بزاف، داكشي علاش كي البني ديال هاد الديور كيجي هكايا مثلث من الراس. حنا دابا غادي نتوجهوا لواحد النهر كاين هنايا قريب، غادي نصوروا لكم حتى هو. شوفوا الديور هنايا كي دايرين. ها انتم الخوت، هادي حب الملوك كنظن واقيلا. يلا هو غير مليوح هنايا، حنا كيحسبوها لك تما عندنا ب40 درهم. هنا الخوت وصلنا لواحد المسجد كاين هنايا قريب. انا وصلت لواحد المنطقة هنايا الديور فيها دايرين بحال شي الشكل ديال الافلام د الرعب. انا نوريكم بحال هادشي. ها انتم شو الديور هنايا الشكل ديالهم كي داير، بحال ديك اللعبة اللي كنا كنلعبوا الصغار ديال ريزيدنت ايفل 4. الخوت خصكم تعرفوا واحد ال plan بان هاد البلاصة اللي راني فيها راه ماشي هي ال centre-ville ديال هاد المدينة اللي قلت لكم، هي اصلا ماشي مدينة راه بلديه. وهاد البلاصة خارجه شي شوية بغيت نكتشفها معكم. نقدر نقول لكم بحال دابا هادي تقدر تكون شي قرية صغيرة، فهمتيني شنو الاجواء كي دايرة فيها، بحال الشكل عندنا حنايا في البيضة اللي كاينه تما حدا فاس. نقدر نقولوا شي دوار من دوك الدواور ديال فراكيط ولا تحية الناس فراكيط، لان هنايا ديور مستفين وكاين واحد الجالية مهمة المسلمين. خصكم تعرفوا ان كاين بزاف ديال المسلمين هنايا، كاين الجوامع، عدد لا باس به ديال الجوامع. الناس اللي بغاو يصليو ولا شي حاجة ما تخافوش، راه كاين هنايا الجوامع. واحد النصيحة بغيت ننصحها لكم، اي واحد غادي يجي لهنا لفرنسا ما عمرو يثق في الجو. قبيلة الشمس الشتا، الشمس الشتا، دابا عاوتاني شو الجو كي داير، يعني مغيم غادا طيح الشتا. دابا وصلنا لواحد البلاصة. نوريكم واحد الجزيرة صغيرة صغيرة بزاف، هي لداخل، هي هذه. هاد الجزيرة فيها واحد ال château، واحد القلعه، غندخلوا دابا نزوروها حتى هي. غنطلعوا في هاد الجسر هذا. بدات تتنقط، هانتوما كي كتلاحظوا معايا الدنيا غيمات. كما قلت لكم قبيلة هاد البلاصة هادي كتسمى بلديه ديال كخي. هاد البلدية هادي ما فيهاش زعما السكان بزاف، على ما قريت تقريبا فيها شي 36 الف نسمه. كي قلت لكم قبيلة راه كاين واحد الجالية مهمة ديال المسلمين. كاين هنا هاد النهر هذا، شوفوا كي داير ما شاء الله. هاد النهر سميتو واز، وهاد الجزيرة كاينه لداخل. انا نقلب لكم، هي هادي خلاص، هادي هي الجزيرة هابطة هاكا حتى لتحت ودايره بالماء. خصكم تعرفوا ان الجزيرة كاين الناس اللي ما يعرفوش الفرق ما بين الجزيرة وشبه الجزيرة. دابا هذه جزيرة، راه هاد دايرة كلها بالماء، يعني هاد البلاصة هادي كاملة ودايره من لهيه، جاي الماء من لهيه داير، هذه كتسمى جزيرة. شبه الجزيرة كيكون فيها الماء داير غير بثلاثة الجهات، يعني غير ثلاثة البلايص فيها الماء، والجهة الرابعة كتكون خلاص فيها اليابسة. كما كتلاحظوا معايا الجو هنا يبدا كطيح الشتا. ندخلوا خلاص نكتشفوا هاد الجزيرة الصغيرة بزاف. وهاد البلدية ديال كخي كاينه قريبه ما بعيدة شي على باري، تقريبا غير بشي 50 كيلومتر ها انت فيها. يعني كي قلت لكم الناس اللي كيقلبوا على الهدوء والسكينة فهذه هي بلاصتكم. وبالنسبة للناس اللي كيبغيو التاريخ وكيبغيو يشوفوا الحداثة وداك الشيء، راه يمكن له يدخل لباري ولا يدخل شي مدينة اللي كبيرة. الناس اللي كيبغيو يجريو ويسبقوا. هذا parc هنايا دايرينو. نهبطو من هذا الاتجاه هذا، حيت هذا الاتجاه هذا فين كاينه القلعة ديال كخي. هنا كاينين المعلومات على هاد الجزيرة، هي هذه اللي قلت لكم سانت موريس. نهبطو في هاد الدريديبه نشوفو، نقربو شوية لهاد الواد، نشوف هاد الشيء ما كيزعزعش مزيان. خصكم تعرفوا ان بحال هاد السفن القدامين التاريخية كيخليوهم هنايا كيردوهم بحال شي restaurant. الخوت دابا حنا كنتواجدوا بال château de Creil، يعني القلعة اللي كاينه موجودة في هذه الجزيرة الصغيرة اللي كنت قلت لكم. القلعة مورايا هي هذه بهذا الشكل هذا، هو هنايا. وهنايا داروا واحد المتحف اللي بغى يدخل له، كي تقريبا اللي بغيتي تدخل عندك نهار الحد كيكون بالمجان، سائر الايام كيكون الثمن ديالو دابا نحطو لكم هنايا بشحال، ما متاكدش بشحال. دابا لقيتو ساد. اما بالنسبة للهدف باش تبنات هذه القلعة هذه، تبنات باش يسيطروا على هذا النهر ديال الواز. هذا النهر الواز جاي تقريبا من بلجيكا هابط حتى لنهر السين اللي كاين في باري. الهدف منه هو انهم باش يسيطروا على هذا الطريق هذه ويسيطروا على التجارة. تبنات هذه القلعة هذه تقريبا في القرن 12 13، يعني دابا نقدروا نقولوا واحد 800 حتى 900 سنة. فهاد القلعة هذه راه الاغلبية ديالها راه تهدم، اللي بقى تقريبا واحد 10 حتى 15% اللي بقات يمكن لكم تزوروها. راه كاينين التصاور ديالها، دابا حاليا ما يمكن ليش ندخل، فخليكم معايا نديروا واحد الجولة غير من على برا. الشكل ديالها قديم اثري. معلومات على لا بغيتي تدخل تزور المتحف ديال اللي كاين هنايا. وهذا السوق كنظن سالاو، نمشيو نكتشفو ما نخسرو حتى شي حاجة. نكتشفو هذا السوق هذا شنو فيه، شنو كيبيعو فيه. واخا انا نشوفهم صافي وقيلا سالاو. هانتوما يعني كيجمعوا. ما عندنا زهر، جينا معطلين، ما كانش يسحبني السوق كاين، ولكن فيها خير. اجواء كي دايرة زوينة بزاف. وهذه هي المدينه، هذا هو ال centre-ville ديالها، نقيقي، الدنيا مشمسه زوينه. دابا راه كاينه الشميشه، كاينني واحد 10 ديال الثواني عاوتاني غادي تلقى الشتا كطيح. لاحظوا معايا الدنيا كي زوينه. هي هاد البلاصة هادي باش زوينة هو انا ما فيهاش بزاف ديال البشر، فيها البشر قليل. دابا هذا راه ال centre-ville ديالهم. دابا لقيتوني تحركت شي شوية، نتسنى الصديق ان شاء الله باش يدوز مورايا باش ندوزو نتغداو ان شاء الله. شو سبحان الله، قبيلة كانت الشمس ودابا هو عاوتاني ولا ولات الشتا. سبحانك يا جليل. هذه هي باريس. سيري يا سيدي سير عفاط. دابا هنايا العام كامل وقيلا الشمس كتخرج غير شي شهر ولا شهرين، العام كامل كاين الشتا. كنعيشوا الجو كامل على طول العام هكا. اكثرية عندنا يعني الدور. يا سيدي، يا سيدي. شوف فين دار stop كي داير ما يا سيدي. دور هضرتي يا خويا ديال صحاب الرموكات. طبيعة يا سيدي. طبيعة كي دايرة واعرة اخاي زهير.